مرتبط؟ ايه بس تاركين. كيف يعني؟ يعني ما بنحكي، بس منكمل يومنا سوا. ما فهمت. يعني عم تبعد عني بس عايشين ببعض. اشتقت لها؟ ايه كتير. طيب بتحبها؟ ايه كنت بحبها أكتر من حالي، لدرجة إنه لما كنت أتضايق منها ما خبرها مشان ما تتضايق. بدك إياها؟ كنت بدي إياها لما قلبها ما تكبر، لما صوتها ما تغير، لما كلامها ما كان بيوجع. بدي إياها لما هي كانت هي. بدي إياها لما كانت حنونة وما تجرحني بكلامها. هالقد بتحبها؟ ايه وأكتر ما بتتخيل. وهلأ كيف عايش؟ عايش على إنه بعرف بتحبني بس ما عم تفهمني، وبعرف عم تشتاقلي بس ما عم تخبرني. بعرف إني من أشياء بس مو من أهمها. وشو اللي خلاك متأكد إنها بتحبك؟ قلبها وكلامها. الله يبعتلك البنت اللي بتنسيك إياها. ما أنا لما حكيت مع بنت غيرها علمتها تحبها وصرنا نشتغل أنا وياها. ادعم الله يساعدك، لا تفكر ترجع عوني، ما رجع ثاني لحبك لو تطلع من الغمار. يا عيني دموعك أغلى من الباعك والمثل، والدنيا بلا حب أحلى، شحصلنا غير جروح.